احلى بنات في الدنيا، وحشتوني قوي. اكمل معاكم بقى تسريحات الصيف والحر، والجو بقى صعب قوي قوي قوي، فمش قادرين خلاص نسيب شعرنا او ان احنا نسيبه كده على ظهرنا، فاحنا هنلمه بطريقه سهله وبسيطه زي ما انتم متعودين دايما مني. مش بجيب لكم تسريحات صعبه خالص. بصوا التسريحه سهله قوي. انا خدت الشعر من قدام ولميته باستك عادي جدا، نسيحه بس كده عشان يبقى مظبوط شكله حلو. وبعد كده انا هاخده واقلبه من النص كده الناحيه التانيه. بصوا الموضوع ده، التسريحة دي شكلها حلو قوي. هي دايما لما بعمل الحركة دي في التسريحات بتكون شكلها شيك. بعد كده خدت من الجنبين تاني وعملت نفس الفكرة، لميتهم برضو بأستك. وبعد كده انا هقلبهم علشان يدوني نفس الشكل ده، بس ايه تحت بعض. بصوا التسريحة الحلوة دي لو الجو حلو جميل هنسيبه كده يبقى جميل قوي، لكن طبعا عشان الجو حر اللي احنا فيه فهنعمله بشكل حلو قوي. انا خدت بقى الشعر قسمته جزئين، وخدت ضفيرة من اليمين وضفيرة من الشمال. عملتها ضفيرة عادية خالص، مفيش أي تعقيدة خالص في التسريحة دي. تسريحة حلوة وسهلة وبسيطة، مش تاخد منك ثواني. عشان ما نلم شعرنا في الصيف كده بأي شكل، بشكل مش حلو، لا أنا بلمه لكم بشكل يبقى شياكة مختلف وجديد. يعني حتى لو عندك فرح تقدري تعمليه بالشكل ده، حلو قوي. الناحية التانية برضو عملت بنفس الطريقة، ضفيرة عادية خالص. عايزة تسيبيها كده سيبيها، عايزة بقى تعملي حاجة تانية اللي أنا أوريها لكم دلوقتي. أنا خدت الضفيرة طبقتها كده ولميتها من الناحية التانية بنس. والناحية التانية عملت نفس النظام. بس انتوا ممكن بعد كده يعني بعد ما تعملوا التصليحة دي تلموها كلها ضفيرة واحدة من ورا، تمام جدا. عايزين تعملوها طفلتين، تمام جدا. عايزين تعملوها كحكة، شغال. كل حاجة، ما فيش حاجة بتقول لا. بس أنا كده خلصت التسريحة بتاعتي. بصوا الجمال، قصة حلاوة. لميت شعري بشكله حلو قوي. عايزه اقول لك التسريحتين من الجنبين دول فظيعه حلوه قوي، تحس ان انت عامله ضفيره من الجنب، هي مش باينه ان انا كنت عاملاها عاديه وطبقتها. لا الموضوع حلو قوي. يا رب التسريحه تكون عجبتكم. هستنى بقى تعليقاتكم وشير كتير. وهستنى، لو انت اول مره تتابعنا دوس فولو ولايك علشان تتابع معانا كل الفيديوهات. باي باي.